تفتكروا بقى مين فيهم بيعمل احسن شاورما لحمه مصري؟ شاورما بوكس، مايزر، سوري، مومو، رغيف شاورما، ولا بابا دوله؟ السلام عليكم، اهلا بكم فيديو جديد مع احمد الشريف. بصوا بقى يا جدعان، لازم نعترف الشاورما اللحمه يعني مصري. الشاورما السوري الحقيقه حلوه جدا بس في الفراخ، انما بقى الشاورما اللحمه كده المصري بقى كده في العيش الكايزر او الباتيبان مع الطحينه بقى والنعناع كده والطماطم، ياه صدقي جوعت. فجبت بقى 6 مطاعم بتعمل الشاورما المصري، فتعالى كده نرتبهم من الارخص للاغلى ونشوف مين فيهم بيعمل الشاورما احلى. يلا بينا. شاورما بوكس بسعر 32 جنيه وده ارخص واحد معانا النهارده. شوف بقى هنا يحتوي على ايه. تمام ماشي. الحقيقه بقى شكل السندوتش كده حلو جدا، كميه الشاورما الحقيقه كده مع البصل والطماطم وريحه النعناع الحلو قوي، شكلها زي الفل. دوق بقى كده نقول بسم الله. العيش الحقيقه طعمه حلو جدا، كميه الشاورما الحقيقه مظبوطه قوي، ولا هي كتيره قوي ولا هي قليله، على الظبط يعني حلوه. اهم حاجه بقى طعم الشاورما الحقيقه وتتبيلتها، لا حلوه جدا. اللحمه الحقيقه دايبه كده خالص، ما بتعضش معاك ولا بتشد، عجبتني جدا. كميه بقى الخضار بقى كده الطماطم والبصل والنعناع حلوين ومظبوطين، يمكن النعناع هو اللي زياده شويه، بس الحقيقه انا بالنسبه لي بحب التيست بتاعه جدا مع الشاورما. فلغايه دلوقتي كده شاورما بوكس معايا انا شايفه حلو جدا. فتعالى بقى نشوف بقى هل حد هيجي يعلي عليه ولا لا. يلا بينا نروح نشوف اللي بعده. شاورما مايزر بسعر 35 جنيه، جايب برده ايه دي بس كده مبدئيا تقريبا نفس الحجم بالظبط. هنا بقى تحس ان كميه الطحينه كده اكتر شويه، بس الشاورما كانت تحسها متقطعه على رفيع قوي، بس في الاخر برضه هيحملنا الطعم. دوق كده نقول بسم الله. مختلف الحقيقه، طعم العيش الحقيقه حلو جدا برضو. الشاورما بقى نفسها كده تتبيلتها تحسها فيها فليفر اعلى شويه، ده غير بقى ان هي متقطعه رفيع خالص كده مع الطحينه الكتير كده، فتحس ان هي بتدوب في بقك حرفيا، يعني تحس ان انت وانت بتاكل كده ما بتمضغش لحمه اصلا، يعني دايبه خالص في بقك. بس الحقيقه في الاخر ان الطعم اللي واصل لك لا طعم حلو جدا. خضار برضو الطماطم والنعناع والبصل مظبوطين جدا بصراحه، ما فيهمش حاجه اعلى من التاني. يمكن هنا نسبه النعناع رغم ان هو مش باين اكتر، بس لا طعمه اعلى شويه برضو من شاورما بوكس. فلغايه دلوقتي الحقيقه برضو حلو جدا، مش قافلني ولا اي حاجه. فشاورما كده تمام. نروح بقى نشوف اللي بعده. سوري بسعر 35 جنيه، جايب بقى ايه منديل كده، وبرده هو ده كده بس تقريبا كلهم نفس الحجم يعني. طبعا هتقول لي ايه علاقه سوري بالمصري؟ هقول لك ان هو عنده الايتم ده في المنيو كاتب عليه شاورما لحمه مصري كايزر، يعني راجل معترف ان هي مصري بالسوري. اما بقى الساندوتش كده من جوه الحقيقه كميه الشاورما شكلها كتيره قوي وحلوه جدا، متقطعه كده تقطيعه كده حلوه، تحس ان انت هتاكل جرعه شاورما الحقيقه حلوه جدا، مع برده الطماطم كده والخضار. فتمام. تعالى بقى كده نشوف الطعم هيبقى عامل ازاي. نقول بسم الله. بصوا الحقيقه طعمها مختلف تالت برضو حلو قوي الحقيقه، مش وحش. طعم العيش طبعا حلو جدا برضو كالعاده. كميه الشاورما برضو الحقيقه مظبوطه حلوه جدا، مش قليله زي ما انا كنت متوقع ان كله يطلع قليل، لا لغايه دلوقتي كله تغير. كميه الشاورما فيه حلوه مش وحشه. طعم الشاورما بقى هنا وده اهم حاجه، غالي فيه قوي طعم كده، عارف انت اللي هي بتاعت الضاني كده، وتحس فيه كده نكهه شوا شويه، بس ما يقفلكش الحقيقه، رغم ان انا مش ماليش في الضاني قوي، بس الطعم مش قافلني الحقيقه. بس الملحوظ بقى قوي هنا ان كميه النعناع والطماطم والطحينه يعني على الهادي شويه، اقل من الاثنين اللي فاتوا. ولغايه دلوقتي الثلاثه اللي جم الشيف اللي واقف على سيخ مش اللي بيتبل، متحكم بشكل كبير جدا في طعم السندوتش. كل سندوتش فيهم ليه تقطيعه مختلفه تماما في الشاورما. اكتر واحده فيهم عجبتني لغايه دلوقتي ممكن تكون بتاعه سوري، فيها كده مضغه حلوه جدا للحمه في بقك، وفي نفس الوقت كده برده طريه ومش متعصلك معاك في الاكل. فلغايه دلوقتي كده الموضوع محير جدا. هنكمل ونقول في الاخر مين فيهم احسن. يلا بينا. مومو بسعر 35 جنيه برده. هنا بقى الحقيقه بص احلى باكج في الحلقه كلها. نخلل بقى بره وبوكس بقى كده، تحس ان انت راجل ايه جايب سندوتش ب 200 جنيه وهو ب 35 جنيه. سلام. هنا بقى الحقيقه تحس ان ده اكبر سندوتش فيهم كلهم، حجمه الحقيقه تحس ان هو اكبر سنه واتقل واحد فيهم لغايه دلوقتي، هتحسه مليان يعني مليان لحمه الحقيقه. دوق بقى كده نقول بسم الله. اجمد واحد لغايه دلوقتي حلو قوي برده الحقيقه. كميه الشاورما بقى هنا مع الخضار والطحينه لا واخد جرعه الحقيقه اكبر بكتير قوي من الثلاثه اللي فاتوا، رغم ان هم مش قليلين، بس هنا لا هنا بقى سندوتش مليان، يعني عارف انت لو سندوتش متوسط بيه عجبني قوي الحقيقه. لو كل السندوتشات عنده بتطلع بالشكل ده فده كده الحقيقه يبقى افضل قيمه قصاد سعر فيهم كلهم. كميه الشاورما طبعا زي ما قلت حلوه جدا. طعمها بقى الحقيقه من التتبيله تتبيله برده حلوه قوي قوي قوي، ما فيهاش طعم الضاني مثلا اللي كان موجود في سوريا، لا كميه بقى برده الخضار والطماطم والطحينه حلوين جدا جدا جدا. فلغايه دلوقتي كده الحقيقه لا ده كده يعتبر بالنسبه لي اعلى واحد في الثلاثه اللي فاتوا بسبب الطعم الكويس قوي وبسبب الكميه كمان. نروح بقى كده نشوف اللي بعده. رغيف شاورما وده بقى بسعر 40 جنيه. بدانا بقى كده نخش على ايه ليفل تاني. طبعا ده هو هنا الكيسه بتاعته مش رغيف شاورما، لا اللي هو بلوك 55 اللي هو رغيف شاورما ورغيف كبده وكشري الهرم والمجمع ده كده، هم ساعات بيستخدموا كاس موحده يعني. ده الحقيقه بقى كده اقل تغليف فيهم، هي كيسه كده وشكلها طالع عينها يعني، بس الحقيقه السندوتش حجمه كبير، يعني ده كده حجم سندوتش اكبر واحد. والحقيقه برضو انه مليان، يعني مش كبير وفاضي، لا كبير ومليان وتقيل الحقيقه. دوق بقى كده نقول بسم الله. عيش وحش قوي.
طبعا كده بلا منازع ده اسوأ واحد وبعيد عن كل اللي فاتوا، يعني كل اللي فاتوا ما فيهمش حاجه وحشه تقفلك، لا ده وحش ويقفل الحقيقه. العيش الحقيقه كواليتي سيئه جدا جدا، ولما تغطيت كده على العيش وكلت الشاورما لوحديها الحقيقه برضو بلا نكهه تماما. يعني عايز اقول لك كانك بتاكل لحمه ما فيهاش شويه ملح، حتى ضعيفه جدا جدا جدا، تتبيله ضعيفه قوي بصراحه. حتى الطحينه اللي محطوطه والخضار تحس ان هم مش متبلين خالص او ما فيهمش اي نكهه او اي طعم. فلا الحقيقه تجربه سيئه جدا يعني، رغم ان هو اغلى واحد في كل اللي فات. تمام، نروح بقى لاخر واحد معانا وهو بابا دولا بسعر 40 جنيه. طبعا بقى البراند ده لسه فاتح جديد عندنا في اسكندريه، والغريبه بقى ان ما حدش اتكلم عنه خالص قبل كده في اي ريفيو. جايب مناديل بقى كده وبوكس زي بتاع ماكدونالدز واتنين كاتشب هاينز مع شاورما مصري، مش عارف ليه الحقيقه، بس ماشي احطها في الثلاجه تنفع معايا حاجه. بوكس الحقيقه متقفل تقفيله حلوه. سندوتش عملاق. سندوتش الحقيقه كده شكله عملاق جدا، وشكله كده كمان حاطه على التوستر بعد ما خلص. شوف كده من جوه سندوتش الحقيقه كده شكله متروس، يعني عارف اللي هو ايه، كميه الشاورما باظه منه اهي زي ما انتم شايفين. تمام، دوق بقى كده ونقول بسم الله. جامد جدا، طعمه الحقيقه برضو تحفه جدا جدا جدا. العيش هنا طعمه مش هقول لك وحش، بس اللي هو مغطي شويه على طعم الشاورما، رغم ان كميه الشاورما مش قليله كتيره حتى زي ما قلت، بس هو ده العيب الوحيد اللي في الساندوتش، غير كده مفيش اي عيب. شاورما كميتها زي ما قلت حلوه جدا، طعمها وتتبيلتها حلوه قوي قوي قوي، كميه الطحينه كده مع الطماطم والنعناع والبصل حلوين جدا جدا جدا. فانا عجبني قوي الحقيقه الساندوتش ده. تعالى بقى كده نروح للملخص واقول لكم تجيبوا ايه وليه. يلا بينا. طبعا في المركز الثالث والاخير رغيف شاورما، وده لوحده. يعني انا عايز اقول لك ان مثلا في التقييم حط ده لوحده والباقي كله في حته ثانيه. ده الحقيقه لا سيء يعني، ما عجبنيش خالص. ما اعرفش بقى ده العادي عنده ولا هي تجربتي انا معاه كده النهارده، بس لا يعني ده انا ما احطهوش الحقيقه في مقارنه مع الخمسه التانيين خالص. الخمسه التانيين حتى اقل واحد فيهم بعيد جدا عن ده، فده لا ما رشحوش الحقيقه. المركز الخامس بقى هيبقى لسوري. طعمه الحقيقه مش وحش، حلو، بس انا بالنسبه لي زي ما قلت لكم كده هو ذوق شخصي، مش بميل لطعم الضاني شويه في الموضوع، ورغم كده برضو ما كانش قافلني قوي، بس انا لا بحب الطعم العادي بتاع الشاورما. فسوري لو انت ليك في الضاني كده او طعم الليه ممكن تحبه ويجي معاك. يجي بقى بعديه بوكس شاورما. طعمه برضو الحقيقه ما كانش وحش، كان طعمه حلو جدا، بس بالنسبه للي اعلى منه لا، فهو يعتبر اقل طعم في التتبيله بتاعت الشاورما، انما ككميه وكطعم لا كان حلو الحقيقه مش وحش. يجي بقى بعده شاورمايزر. طعمه برضو الحقيقه كان حلو جدا، لقمه العيش بتاعته كانت اعلى شويه من بتاعه بوكس شاورما، وكذلك التتبيله بتاعت الشاورما الحقيقه كانت اعلى شويه. بس انا الحاجه الوحيده اللي مش عاجباني فيه تقطيعه الشاورما الرفيعه قوي دي كده، محتاج الحقيقه انه يظبطها شويه، يتخن شويه تقطيعه كده بحيث ان انا احس بطعم الشاورما اكتر وانا باكل. ورغم كده الحقيقه لا المذاق النهائي عنده الحقيقه لا كان حلو مش وحش. يجي بقى بعديه كده في المركز الثاني بابا دولا. الحقيقه فاجئني، يعني ما توقعتش ان هو هيعجبني قوي كده، ما جربتش اي حاجه من عنده الحقيقه غير الساندوتش ده، دي اول تجربه ليا عنده. كميه الشاورما الحقيقه وطعمها كان حلو جدا جدا، عيب بس العيش كان كميته كتيره لكن طعمه مش وحش، حلو يعني لقمه حلوه كده طازه، بس كميتها كتيره على كميه الشاورما اللي هي برده اصلا مش قليله، حلوه كتتبيله شاورما وكطعم لا اعلى من اللي فاتوا كلهم الحقيقه. التقطيعه بتاعتها مظبوطه، تحس ان انت بتاكل شاورما كده لحمه كتير حقيقه، والخضار كمان بتاعها والطحينه كانوا حلوين جدا. يجي بقى بعد كده اخر واحد واحلى واحد فيهم الحقيقه واللي كان مفاجاه بالنسبه لي مومو. طبعا مومو قبل كده انا كنت جبته في مقارنه سندوتشات الشاورما السوري الفراخ وما كانش حلو قوي الحقيقه، وجالي كومنتات كتير بقى عليه ان انا اجربه في سندوتش اللحمه المصري، والحقيقه كل اللي قال لي كده كان عنده حق جدا، فعلا احلى واحد فيهم كلهم الحقيقه. كميه اللحمه وطعمها حلوين جدا جدا، حجم السندوتش حلو جدا بالصغير، وسعره حلو جدا على 35 جنيه، باكج حلو جدا وجايب معاه علبه خيار مخلل. فلا انا الحقيقه بالنسبه لي ده كده رقم واحد والبرفكت بالنسبه لي فيهم كلهم. وبس كده، اتمنى تكون الحلقه عجبتكم. لو عندكم اقتراحات لاماكن تانية او انواع اكل تانية نجربها، واتمنى تكون الحلقه عجبتكم. ما تنسوش بقى اللايك والشير، واشوفكم بخير الفيديو الجاي. سلام.